يا رب بس عديها. يمه هاي البنية ما تفيدك بدون ما اشوفها، قوم خل نروح يمه. ليش يمه؟ يمه من عرفت هاي بنت خالة الصقيعة قلبي ما ارتاح. يمه ثق بذوقي. يمه انت شو لك علاقة بالذوق بتسريحة القنفذ اللي مسويها؟ بعدين تترجى بالصفصاف يطلع ثمر بي، وهاي والصقيعة من نفس الشجرة. بعدين يمه انا شو مسويت لكم يوم يذبون علي عطلات؟ ترى ضربتين بالراس توجع. يمه شنو قدامك انا هندية؟ هاي الدقة حاطتها بقصتي، انفتح سرك يوم يذابين علي حياي، الله لا يوفقكم ان شاء الله. يمه جت العروسة. مرحبا خالة. Sorry؟ مرحبا خالة. باع يمه مو قلت ليش تختلف؟ باع التقوى، باع الايمان، والله حتى جسمي كزبر. يمه لا تصير غشيم، خليك ابو مصلحة، مو كل شيء يمشي عليك. البنية اكثر يوم تكذب بي من يجون اهل العريس، هسه نشيك ونشوف. خالة؟ وخل خالة. شفتي اختي شقد حلوة؟ فدوى الله. شو كنت نحكي بالحاضر والغايب؟ هسه نشيك ونشوف. هاي ايش بيدك؟ لا بسيطة، قعدت الصبح حطيت الجدر على النار وصعدت فوق تا اخبز واحترقت ايدي بالتنور. يمه هاي النوعية ماكو منها بالسوق، تطبخ وتخبز تمسح وتوصيل الملابس من الحبل الى الكنتور مجانا. يمه هذا اعلان مو خطوبة. اروح اصب لكم الاكل اللي طبخته. نعم؟ الاكل اللي طبخته حتى نحكي بالحاضر والغايب. يلا عيني بقشة، خنذوق الاكل وبعدين نحكم. عجبتك الفاصوليا؟ Sorry؟ فاصوليا. عاشت ايدك على الطبخ كلش عظيم، شلون طابخته يا وجهي؟ العوبة. يمه هذا الاكل انت طابخته؟ متأكدة؟ Just one minute. هاي ايش دا تسوين يمه؟ يمه هذا الطبخ مال اوائل، عاشت ايد الشيف اللي طبخ هذا الاكل، بس يمه ليش جايبينه سفري ومن الصباحيات؟ المفروض تجيبوه قبل ما نجي بساعة حتى يبين fresh، وانتو هستوكم طابخي baby. سنو؟ اصلا اختي تقعد من 6 الصبح تسلي. Sorry؟ تسلي وتخبز وتكنس وتمسح، ب12 كل شي جاهز. اي وبعدين تقعد من النوم تفز تلقاه حلم وترجع تكمل نومتها. يمه هذا حكيك بس بالاحلام. المهم هسه نحكي بالحاضر والغايب. دمشي بقشة. يمه احب احكي لكم عن نفسي، انا انسان كلش مكافح. مال حشرات. يمه انت يا مكافح وانت عندك الاسبوع 3 ايام لين تطبخ كل يومين تنام بيهن سوا. يمه. يمه فاني اعتمدت على نفسي من اني وصغير، كونت نفسي بنفسي. ايه جنب بيتك والنيكوتين اللي بصدرك كله من جيبي. بوم في منتصف الجبهة. هاي شنو؟ مالي شوف ولاية الطيخ. خالة احنا مشترين رجال، خلينا نحكي بالحاضر والغايب ونقرا الفاتحة. على روحك يا البقشة. سنو؟ يمه. يا التافه، البنية بيوم خطوبتها تنقلب من شلبي بالتمثيل. يمه هاي مو قدام عينك. قدام عيني؟ هسه راح اشوفك جهاز كشف الكذب مال حجية. عيني بتكم ما تفيدنا لان بتكم ملتهية بالطبخ وبالتنظيف، وليد يريد وحدة تدلعه، يعني اذا تزوج بتكم ثاني يوم يصادق عليها وحدة. شنو؟ شوف حبيبتي حجية، هاي السوالف مو علي، هياتني وين يلقى احلى مني؟ سوري هي مو كانت خالة؟ شو انقلبت حجية؟ يلا شو وقت نحكي بالحاضر والغايب؟ بقشة مو قلت لك جاي تناسب ناس من الثقيلة مال ابو غريب؟ يما اني ابني ما يريد هيك مرة مضبرة، يريد وحدة ايديها حلوة ناعمة. حبيبتي مضبرة شنو هذا وشم؟ بقشة تنقشر ودنشوف. اقول لك خالة اني الليل كله سهرانة من الانستا للسناب، من السناب للانستا للجروبات. اقول لك خالة ايش وقت نحكي بالحاضر والغايب؟ عيني بقشة راح الطمك راجدة على عينك عميك عمي. يما شفت؟ هسه شنو يما؟ ما نريد جنة للصبح تسهر على التليجرام، جنتنا لازم ب12 تاكل عشاها وتنام، والنوب تقعد للصبح تطبخ وتمسح للبيت. هو العرس مو بس رقص ومسامر الطش واللي ما يسوقه مرضعه ما ينفع وياه حزام. عمة تسمعيني شبيك، ما حد بقدي دارك، اعرف طبخ واعرف غسل واعرف خبز، بس لو صرت جنتكم. عمة ولك ماي العين، ابنك احبه من سنين، نطلع سوا ندخل سوا، زوجونا لا نفضحكم، زوجونا لا نفضحكم. هسه شنو؟ نحكي بالحاضر والغايب لو لا؟ لا لا حاضر ولا غايب، هم زين يوم ما نبهتيني، اساور انت طلعتي كذبه. يلا ماما امسي نروح للبيت حتى اسوي لك تمن وفاصوليا. Sorry. Anyway.